Alors, في هاد la vidéo غادي نتعلموا arrow function. ما تعرفش arrow function tout simplement غادي نقول لك بحال لي فونكسيون انونيم ديال جافا سكريبت. حتى لما كنتي تعرف شنو هما لي فونكسيون انونيم غنديروا دابا ان اكزامبل. دونك مثلا غادي نكريي هنايا اون فاريابل غادي نسميها something. دونك هنا غادي نكريي مثلا اون فونكسيون انونيم ما يكونش عندها ان نون بحيث ان هاد لا فونكسيون هادي تترتورني ان ميساج. دونك تنديرو function son nom اوكي وغادي ندوزو كوم argument une variable غادي تكون ميساج وغادي نديرو return شنو داك لو ميساج سوا نديروه اوتوماتيكمون في ان console log الو نروتورنيو لو ميساج كوم يلي. الوغ مي غادي نونغيستري ما كاين حتى شي مشكل غير هو في تايب سكريبت من الاحسن اننا نخدمو بلي تيب. دونك غادي نديكلاريو هنايا بانه خاصو يكون string نسبيسيفيو l'argument خاصو يكون دو تيب string وكذلك بويسكو تنرتورنيو هو نيت. دونك لو روتور ديال لا فونكسيون غيكون اوسي ان string. كيفاش تنديكلاريو اوتوماتيكمون après la fermeture ديال la parenthèse ديال la fonction تنديرو دو بوين espace وتنديرو هنايا لو تيب ديال لو روتور ديال la fonction. اوكي دونك هذه هي الطريقه باش تنكريو لي فونكسيون انونيم في جافا سكريبت وفي تايب سكريبت. ولكن كاينه واحد الكتابه واحده اخرى اللي تنسميوها حنايا arrow function. arrow function هي ليكريتور ديال لامدا اللي تنديروها مثلا في جافا وفي سي شارب لا ميم شوز. دونك غير هي في تايب سكريبت يسميوها arrow function وحنا غنعرفوا علاش تيسميوها arrow function. الوغ غادي نحاول نكري اون اوتر فاريابل غادي نسميها مثلا affiche. غادي نافيكتي ليها شنو شوفوا معايا كيفاش نديكلاري اون فاريابل اولا اون فونكسيون arrow function. دونك بغيت ندير لا ميم شوز اللي درت هنايا ولكن بطريقه ديال arrow function. اشنو غادي ندير مثلا هنايا لارغيومون ديال لا فونكسيون دونك ندوزو فيه اون فاريابل دو تيب string دونك نديرو لها الطريقه هذه اوكي. دونك بلاص ما نديرو لي بارونتيز تنديرو ايكوال سوبيريور اولا تنسميوها arrow فلاش. Après le corps ديال la fonction تنديروها entre les accolades بهاد الطريقه هذه وشنو غادي نديرو return message. دونك لا ميم شوز داكشي اللي درنا في لا فونكسيون انونيم غير هو ما نساوش لو روتور ديال لا فونكسيون ديالنا غادي نديرو هنايا string. اوكي هذه الطريقه ديال arrow function. دونك لاحظوا معايا يمكن لينا مثلا نزيدو هنايا بليزيور ارغيومون يسوفي اننا نفرقو بيناتهم بلي فيرغول اوكي. وممكن لينا عاوتاني نحيدو حتى كاع هاد لارغيومون بهاد الطريقه هادي ونحيدو لو تيب سي با لا بين باقي نديرو هنايا لو تيب ونجيو مثلا هنايا ونديرو غير ان كونسول لوغ بهاد الطريقه هادي كونسول لوغ نكتبو شي حاجه سلام لي زامي. دونك يمكن لنا كذلك نحيدو حتى هاد لي زاكولات بويسكو عندنا اون سول انستركسيون وغادي تولي على هاد الشكل هذا. فوالا لاحظوا معايا كيفاش ولات عندنا اون فونكسيون بهاد الطريقه. دابا هادي سي اون فونكسيون انونيم اللي تتافيشي ليا كيلكو شوز مثلا كونسول لوغ سلام لي زامي. غير هو من الاحسن انكم ديروا هنايا لي زاكولات وكاو بغيتو تزيدو دوطخ انستركسيون دونك ضروري ما ديروها بهاد الطريقه هادي. كذلك مثلا الا خلينا هنايا لا فاريابل ديالنا ميساج وهنايا تنديرو ريتيرن ميساج يمكن لينا نحيدو هاد لي بارونتيز وما كاين عندنا حتى شي مشكل سا مارش تري تري بيان. غير هو عاوتاني لي بون براتيك تيقول لنا ضروري ان هاد لي فونكسيون arrow function لي زارغيومون ديالهم خاصنا نديروهم ضروري اونتر لي بارونتيز من الاحسن. اوكي ما تنساوش لي بارونتيز و دو ميم بور لي زاكولات ضروري خاصكم ديروهم. اوكي نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ليكريتور ديال arrow function وهذه هي لا ميثود او لا تكنيك لامدا اللي كاينه في جافا اي اوسي او نيفو ديال سي شارب. السلام عليكم.